عليكم ومرحبا بكم، وان شاء الله كامل تكونوا بخير وصحة وعافيه. خياتي نقول لكم يعطيكم الصحة على ال partage و les commentaires و les j'aime، واللي دخلوا جدد للقناة نقول لكم الدار داركم ومرحبا بكم، وان شاء الله تستفادوا من القناة. voilà كيما راكم تشوفوا خياتي، انا راني جبت اليوم راح نطيب معكم سمك الراية. اليوم الوصفة تاعنا رايحين نتعلموا كيفاش نقيو السمكة تاع الراية، و en même temps رايحين نطيبوها، نديروها en sauce ولا تحبوا تخلوها مقلية. voilà كيما راكم تشوفوا، انا راني رحت جهة الراس، راني نحيت كامل هذيك la partie كيما راكم تشوفوا، ونروح ندورو على الجهة الاخرى ونحي الجهة تاع الاحشاء. voilà كيما راكم تشوفوا، هي تجي مطراسيه، نتوما تبعوها برك. voilà كيما راكم تشوفوا، تبعوها بالموس، لازم الموس تاعكم يكون شوية قاطع وتبعوها. voilà كيما راكم تشوفوا، نقوا الراية تاعنا بهذه الطريقة. وهي الراية خياتي تجي كي تروحوا تشروها تجي عندها واحد la peau noire من الفوق، لا ستوها ماشي مسلوخه سلخوها. انا راني كي شريتها لقيت اللي يبيع الحوت لقيتو سالخها. voilà كيما راكم تشوفوا، هذه الراية تاعي بعد ما نقيتها وغسلتها، نحي لها هاد la partie. voilà كيما راكم تشوفوا، نقطعها بهاد الطريقة. هنايا القطع نتوما اللي تحكموا فيهم، تحبوا ديروا قطعه كبيرة ولا قطعه صغيرة ولا متوسطه. voilà كيما راكم تشوفون، هادوك القطع اللي نحيتهم نروح نحطهم de côté، ومن بعد نقول لكم واش ندير بهم. voilà كيما راكم تشوفوا، هادو ما les épices تاعنا راح نخليهم لكم في صندوق الوصف. نروحو نجيبو نديرو les épices تاعنا مع هذيك الراية، ونزيدو نديرو نص حبه تاع ليمون. نص حبه تاعنا تاع الليمون لازم نديرو هذاك العصير، ونزيدو نديرو هذيك la pulpe معاهم، ونروحو نجيبو نديرو حوالي نص كاس تاع قهوة تاع زيت المائدة. voilà كيما راكم تشوفون، قلت لكم نحي هذيك la pulpe تاع القارص. voilà بالمغرفه هكا كيما راكم تشوفون، نتبعها كامل ونحيها. voilà خياتي، بعد ما نعصر هذيك الحبة تاع القارص نروح ندخل كامل هذوك les épices مع ال poisson تاعنا، ونخليه حوالي نص ساعة يتشرب هذوك المكونات، le temps اللي نوجدو la sauce tomate نتاعنا. voilà خياتي كيما راكم تشوفون، راني دخلت كامل هذوك المكونات، نروح نغطيه ونحطوه في الثلاجة le temps اللي ندير la sauce tomate نتاعي. voilà كيما راكم تشوفون، حضرت انايا هنايا حنديرها بالحشيش مقطفه. انا نحب la sauce tomate تاع ال poisson بالحشيش مقطفه، وانتم تحبوا ديروا معدنوس ديروا معدنوس. عندي هنايا طوماطيش مغسوله، وعندي 4 سنينات تاع توم. voilà كيما راكم تشوفوا، هنا التوم ديروا حسب كمية تاع la tomate اللي راكم رايحين ديروها. انا هنا la tomate قسمت حبه على زوج، وراني نرابي فيها في la râpeuse كيما راكم تشوفوا. voilà نروح هذاك الثوم تاعي نقطعوه الى قطع كبيرة. هنا الثوم ما ترابيوهش، قطعوه بالموس وديروا فنجان تاع زيت. هنايا هذاك الفنجان تاع الزيت، الطوماطيش تاعنا هنايا شغل تقلوها فوق النار، تشعلوا النار تاعكم وديروا هذيك الطوماطيش وهذاك الثوم فوق النار وتخلوهم يتقلاو مليح. في هذا الاثناء نروحوا نجيبوا les épices تاعنا اللي هما الفلفل الكحل والملح والعكري وشوية راس الحانوت والكمون. voilà نديروا كامل هذه المكونات مع بعض. هنايا les épices تاعكم على حسب كمية تاع la sauce tomate اللي راكم رايحين ديروها. voilà كيما راكم تشوفوا، نقلي كامل هاد المكونات مع بعض، نخليهم فوق النار حوالي 5 دقائق، ونروح نجيب ندير هنا حوالي نص مغرفه تاع tomate concentrée ولا طماطم مصبره. voilà كيما راكم تشوفوا، نحركو ندخلوها مليح في بعضها ونخلوها تغلي فوق النار. voilà هنا la tomate نتاعنا، هنا la sauce tomate تجينا قارصه. نروحو نجيبو نديرو حوالي مغرفه تاع قهوة تاع سكر باش نكاسيو هذيك l'acidité تاع طوماطيش، باش la sauce tomate نتاعنا ما تجيناش قارصه. voilà نحركو toujours، نخلو النار تاعنا متوسطه. وكما راكم تشوفوا la sauce tomate تاعنا هنايا راهي ناشفة. نروح نجيب نديرلها حوالي نص كاس تاع ماء ونخلط هاد المكونات، ونزيد نخليها فوق النار حوالي 4 دقائق ولا 5 دقائق حتى la sauce tomate نتاعي تتقال. voilà خياتي كيما قلت لكم، وانا هادوك les restes اللي قعدوا لي تاع الراية كيما راكم تشوفوا راني غسلتهم très très bien تحت العين، ودرت لهم شوية خل وشوية ملح، ونروح نديرهم في sachet transparent ولا كيس alimentaire ونخبيهم. ونهار نجي ندير soupe de poisson راح ندير بيهم، نديرهم مع حبه زروديه وحبه بصل. وسنة توم ورقة رند، ونديرهم والملح والفلفل الكحل، ونديرهم يطيبوا وندير بهم soupe de poisson. نرجعوا للوصفه نتاعنا. نروح ناخذ المقله نتاعي نديرها فوق النار، كي تسخن ندير كمية تاع زيت ونروح نرمد هذاك الحوت نتاعي في الفارينه كيما راكم تشوفوا، ونديرو يتقلى. والزيت تاعكم هنايا ما لازمش يكون سخون بزاف، لازم يكون متوسط الحرارة باش ال poisson تاعكم ما يطيبش ليه ليه، لازم طيبوه مليح à petit feu فوق النار وما تخلوهش يتحمر بزاف باش ما يجيكمش مقرمش. voilà كيما راكم تشوفوا انا درت كامل الحوت نتاعي يتقلى كيما راكم تشوفوا. نقعد نقلبو كيما قلت لكم، الحوت ما تخلوهش يطيب حتى يجيكم يابس، طيبوه بهذه الطريقة باش كي ديروه في la sauce ولا ديروه مع une salade ولا يجيك croustillant من برا وطري لداخل. voilà كيما راكم تشوفوا انا كملت كامل الحوت نتاعي قليته، ونروح نديرو في la sauce tomate. كيما قلت لكم كمية خليتوها هكاك وكمية درتها في la sauce tomate. voilà كيما راكم تشوفوا la sauce tomate نتاعي رجعتها فوق النار، ونروح نحط هذاك الحوت كيما راكم تشوفوا. نحط كمية كيما تحبوا نتوما حسب عدد افراد العائلة. voilà نحطو كامل هاد les pièces نتاعنا تاع الحوت في هذيك la sauce tomate، نخليهم يتشربوا غير شوية، ونروح ندلهم حشيشه مقطفه من الفوق ونخليهم يتشربوا حوالي 10 دقائق ولا ربع ساعة قبل التقديم. ونقول لكم خياتي هذه هي الوصفة تاعنا تاع اليوم، ان شاء الله تعجبكم الوصفة، ولا عجبتكم الوصفة والطريقة نتاعي جربوها، وما تنساوش خلوا لي commentaire و j'aime، واللي دخل القناة وعجبته القناة يدير لي اشتراك. ونقول لكم خياتي تبقاو على خير، وان شاء الله نتلاقاو في وصفه جديدة، ومع السلامة.